السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا واحد لو بروغرام ديال لي فو دو سيركيلاسيون. عندنا دو فوا، شاك فوا فيها 5 فو، 3 فو برينسيپو، وعندنا دو فو اللي هما الغوج والفيغ في لي فو دو بيتون، وعندنا هاد لافيشور هذا اللي فيه لي كونط روبور ديال لي 3 فو برينسيپو اللي هما الغوج الجون والفيغ بالنسبة لي دو فوا. في هذا البروغرام احتاجينا واحد لو بيك 16F877، واحد ديكودور من البينير ديسيمال 74LS47، و دي ليد، وهاد لي دو افيشور 7 سيغمون 6 ديجيت، كل دو ديجيت خصصناهم ل 1 فو. نبداو لا سيميلاسيون. كما كتشوفوا في لا فاز نيميرو 1 عندنا لو روج في لا فوا نيميرو 1 اكتيف، و لو فيغ في لا موري نيميرو 2 اكتيف. ابري 4 سكوند ديال الجون كيبدا الكونط روبور ديال لو روج في لا فوا نيميرو 2. ميم شوز بور لا فوا نيميرو 1، جون 4 سكوند، ابري كيبدا لو كونط روبور ديال لو روج في لا فوا نيميرو 1، et ainsi de suite. لو بروغرام ديال هاد لي فو دو سيركيلاسيون درناهم اترافير لوجيسيال فلو كود. كما كتشوفوا معنا هذا هو البروغرام ديال لي فو دو سيركيلاسيون، وغادي نطرقوا الان لواحد الشرح بسيط وسريع باش ما نطولش عليكم في الفيديو لهذا البروغرام هذا. كما كتشوفوا معنا هذه هي الانترفاس برينسيبال ديال البروغرام. البروغرام برينسيبال هو هذا، وكاينين عندنا 4 لي ماكرو اللي هما دي سو بروغرام اللي كنديروا لهم وقت ما احتاجيناهم كنديروا لهم لابيل في البروغرام برينسيبال. كما كتشوفوا معنا لابيل ديال لا ماكرو افيشاج ولابيل ديال ماكرو كونتور ديال لي فو. اول حاجه غادي نشرحوها هي لي فاريابل اللي احتاجينا اليوم. في هذا البروغرام احتاجينا دي فاريابل من نوع بوليان، يعني دي فاريابل اللي عندهم دو زيتا، اما 1 اما 0. كل فاريابل غادي تمثل لينا ان ايطا ديال اون ليد اولا لو فو، يعني روج جون فيغ، وروج بيتون فيغ بيتون في لافوا نيميرو 1، وميم شوز في لافوا نيميرو 2. احتاجينا ايضا دي فاريابل دو تيب اوكتيت اللي كيمشيو من 0 حتى ل 255 في الكونتور وفي الديكونتور، يعني في الكونط روبور، وفي لي فاريابل اللي غادي يمثلوا لنا لي ديجيت اللي كيتافيشيو لنا في هاد لي زافيشور هاد. اول حاجه غادي نطرقوا لا ماكرو ديال الكونتور. الكونتور درناه اترافير هاد لا فونكسيون كالكول. درنا واحد لا فاريابل اللي سميناها كونتور انيسيال، يعني اشاك فوا كو هاد لا ماكرو كتعاود كونتور انيسيال كيتانكريمونطا ب 1، كونتور انيسيال ايكال كونتور انيسيال بلس 1. درنا واحد لا فونكسيون سي لو كونتور انيسيال كيوصل ل 10، كونتور انيسيال كيرجع زيرو، يعني كدير لي لا رميزه زيرو، وكتانكريمونطا 1 في اون اوتر فاريابل اللي سميناه كونتور. يعني درنا دو فاريابل، الفاريابل الاولى كتاخذ واحد، ملي كتوصل ل 10 كدير لانكريمونطاسيون ديال اون اوتر فاريابل بار 1 وكترجع هي للزيرو. هاد المساله علاش درناها؟ درنا على قبل لا فريكونس ديال لانتيريبسيون اولا ديال هاد لا ماكرو هادي غادا تكون سريعه بزاف، غادا تكون لا فيتيس ديالها 15000 هرتز، يعني 15 كيلو هرتز اللي هي فيتيس سريعه بزاف. وهو داك لافيشاج ولا لانكريمونطاسيون ما تقدرش تبان لينا في هذاك لافيشور، ما عطيناش الكونتر روبور مقاد. دونك زدنا واحد لا فاريابل اخرى اللي كتاجي عليها هاد لا فاريابل الاولى باش نقدروا نتحكموا في لا فيتيس ديال لانكريمونطاسيون. نقدروا نغيروا هاد الرقم 10 نغيروه ل 20 30 حتى نقربوا من هذيك لا فيتيس ريال اولا من لا فيتيس ديال السكوند. ثاني حاجه درنا الكونطاج اللي بغينا نديروه بارابور لي فو، لو لو كونطاج توتال ديال لي دي فو اللي عندنا اللي هو 28. هاد لي طومبوريزاسيون درتهم في واحد الطابلو باش تجينا القضيه سهله في لا بروغراماسيون. يعني عندنا 8 فاز، الفاز الاولى فيها 8 سكوند، ولي 3 فاز اللي كيتبعوها فيهم 2 سكوند الوحده. ابري لا 5 فاز فيها 8 سكوند، ولي 3 فاز اللي كيتبعوها فيهم 2 سكوند، وكيبقى يتعاود لو سيكل. كل فاز عندها لي سورتي اللي كيتاكتيفاو واللي كيديزاكتيفاو. يعني كما قلنا عندنا 28 سكوند، ابري 28 سكوند الكونتور كيرجع لاز زيرو. هادي
لا ماكرو ديال الكونتور اللي درنا ليها لابيل في البروغرام برينسيبال اترافير اون انتريبسيون اللي درناها قبل ما ندخلو في البوكل. اول حاجه كتاكتيفا هي الانتريبسيون ديال الكونتور، درناها اترافير اون انتريبسيون دو تيب تي ام ار 0. لا بروبريتي ديالها غادي تبدلو هادي، غاديرو انترنال كلوك وغادي ديرو هنا 1 ديفيزي بار 64 باش تعطيكم واحد لا فريكونس اللي هي معقوله، وغادي تحكموا كما قلنا في لا فيتاس ديال لانكريمونطاسيون اترافير هاد لي دو فاريابل هادو. لا فاريابل الاولى كتاجي على الثانيه، وتقدروا تبدلوا هاد الرقم هذا باش تحكموا في لا فيتاس. ثاني حاجه درناها هو الكونطاج ديال لي فو دو سيركولاسيون، يعني اشنو الوقت اللي غادي اكتيفيو فيه لي سورتي و ديزاكتيفيو. درنا اترافير هاد لي فونكسيون سي هادو كما كتشوفوا معنا. سي الكونتور اولا هذيك لا فاريابل اللي شلنا قبل ديال الكونتور كانت ما بين 0 و 8، يعني اكبر من او تساوي 0 واصغر من او تساوي 8، غادي ناجيو على هذوك لي فاريابل اللي قلنا لو تيب بوليان اللي كياخذوا اما 0 او لا 1 واللي كيمثلوا لنا لي سورتي ديال لي فو سيركيلاسيون اللي دي فو اللي عندنا. يعني لا فوا نيميرو 1 روج غادي يشعل وغادي يطفى لنا الجون والفيغ، وغادي يشعل طفى لينا مثلا الروج ديال البيتون وغادي يشعل لنا الفيغ ديال البيتون. ميم شوز بور لا فوا نيميرو 2 غادي تكون معاكسه مع لا فوا نيميرو 1. ومشينا بحال هكا في لو بروغرام كامل، يعني مثلا الفاز نيميرو 2 اللي فيها 2 سكوند ما بين 8 و 10، فاز 3 ما بين 10 و 12، ونبقاو غادي محترمين هاد الطابلو اللي شفنا حتى نكملوا لي طومبوريزاسيون كاملين ويبقى يتعاود لو سيكل. هاد لي فاريابل دو تيب بوليان اللي كياخذوا ليطا واحد اولا ليطا زيرو درنا ليهم دي سورتي ديالهم في لو بروغرام برينسيبال كما كتشوفوا معنا. كل فاريابل عندها سورتي ديالها ومبرونشيه في لو بيك اترافير واحد الطابلو اللي درناه اللي فيه لافيكتاسيون ديال لي سورتي والبور. يعني مثلا روج في لافوا نيميرو 1 عندو البور بي البيت 0، وكنبقاو محترمين هاد الطابلو هذا نحترموه هنا في لو كود، ونفس لي زافيكتاسيون اللي درنا نحترموهم حتى في برونشمون في ايزيس باش ما يكون عندنا حتى مشكل في لا سيمولاسيون. كما كتشوفوا شاك سورتي عندها فاريابل R1 جون 1 فير 1 روج بيتون 1 فير بيتون 1. كل مره كيتبدل فيها ليطا ديال هاد لي فاريابل لي سورتي كياخذوا ليطا اللي تبدلات وكيخرجوا لنا من البيك، يعني لي فو كيبقاو يتبدلوا على حسب هاد ليطا هادي. ثالث ماكرو غادي نشوفوا من بعد ما شفنا الماكرو ديال الكونتور والكونطاج ديال الفو، غادي نشوفوا لا ماكرو ديال ديكونتور كيفاش درنا هاد لافيشاج ديال الكونطاروبور اللي كاين هنا. درناه اترافير هاد لي فونكسيون سي في هاد لا ماكرو هادي اللي خصصناها للديكونتور. يعني ملي كتكون R1 اكتيف، R1 اللي هي لا فاريابل بوليان اللي قلنا فيها دو زيتا اما 0 اما 1 اللي خاصه بلو روج في لا فوا 1، ملي كتكون اكتيف كيتاكتيفاو لي ديجيت اولا كيتاكتيفا الكونطاروبور في لا فوا نيميرو 1 في لو فو روج. يعني ملي كتكون R1 اكتيف يعني هاد لا ليت شاعله ديال لا فوا نيميرو 1 لو فو روج غيبدا الكونطاروبور. يعني R1 هاد لا فاريابل هادي اللي هي خصصناها لا فالور اللي كديكريمونطا بواحد اشاك فوا ملي كيتعاود لو سيكل ديال الكونطاج، اولا اشاك فوا ملي كتدوز 1 سكوند كيديكريمونطا هنا واحد في هاد لا فاريابل هادي. لا فالور انيسيال ديالها درناها هي 14 وكتبقى تنقص بواحد ملي كيبدا او ملي كتكون هاد ال R1 اكتيف. سينو غادي ترجع لا فالور انيسيال ديالها اللي هي 14. يعني اشاك فوا كو R1 اي اكتيف غادي ديكريمونطا بواحد، سي ني با اكتيف غادي ترجع لا فالور انيسيال ديالها. هاد المساله درناها بالنسبه تو لي فو، يعني R1 R2 اللي فيهم 14 في لا فالور انيسيال، J1 J2 اللي فيهم 4 في لا فالور انيسيال يعني عند الكونطاروبور فيه من 4 حتى ل 0، و V1 V2 اللي فيهم 10 في لا فالور انيسيال من 10 حتى ل 0. يعني الكونطاروبور كيبدا يحسب من 10 9 8 حتى ل 0 وكيرجع ملي كديزاكتيفا الفير 1 كيرجع لا فالور انيسيال اللي هي 10. وهاد لي فاريابل هادو دو تيب اوكتيت اللي من 0 حتى ل 255 عندنا فيها دو شيفر. يعني مثلا بار اكزومبل هنا عندنا
R1 égale à 14 فيها دو شيفر يعني فيها 1 وفيها 4 ولكن عندنا لا فالور اللي هي لونسومبل ديالها توتال اللي هو 14 باش نقسموا هاد 14 على لي دو ديجيت اولا دو شيفر باش نحصلوا على هاد لافيشاج هذا درنا واحد العمليه حسابيه غراس على فونكسيون كالكول لشاك فاريابل دو تيب اوكتيت قسمناها على دو ديجيت كما كتشوفوا ديجيت 1 في روج 1 و ديجيت 2 في روج 1 ميم شوز pour لو روج دو لافوا نيميرو 2 ديجيت 1 في لو روج 2 ديجيت 2 في لو روج 2 كيفاش درنا لهاد العمليه الحسابيه غادي نقوموا بالشرح ديالها الان كما قلنا دي 1 ار 1 و دي 2 ار 1 هما لي دو ديجيت ديال الكونط ا روبور بور لو فو روج دو لافوا نيميرو 1 ار 1 هي لا فالور انيسيال دي كونط ا روبور اللي هي 14 دي 1 ار 1 كتساوي ار 1 ديفيزي بار 10 و دي 2 ار 1 كتساوي ار 1 موان لو ريزولطا اللي خرج لينا في الكالكول الاول وغادي نملتيبليو بار 10 اكزومبل الا كانت عندنا ار 1 كتساوي لا فالور انيسيال اللي هي 14 دي 1 ار 1 كتساوي 14 ديفيزي بار 10 غتعطينا 1.4 ولكن هاد دي 1 ار 1 هي دو تيب اوكتيت يعني كتمشي من 0 حتى ل 255 يعني ما غاديش تافيشي لنا 1.4 غادي تافيشي لنا غير واحد وما غاديش تعتبر ان الفاصله كاينه اذا غتافيشي لنا فقط هاد واحد هذا يعني دي 1 ار 1 كتساوي 14 ديفيزي بار 10 كتساوي 1 دي 2 ار 1 كتساوي ار 1 اللي هي 14 ناقص لو ريزولطا اللي خرجنا في الاول اللي هو 1 غادي نضربوه في 10 14 ناقص 10 هي 4 اللي هو ديجيت نيميرو 2 كما كتشوفوا معنا وهذا اللي كيعطينا هاد لافيشاج هذا في هاد لافيشور اسات سيغمون سي ديجيت الديجيت الاول كتافيش لنا دي 1 ار 1 في لو ديجيت نيميرو 2 دي 2 ار 1 ميم شوز بور لي زوطر فو هم لي كالكول ديالهم دي 1 ار 2 كتساوي ار 2 ديفيزي بار 10 دي 2 ار 2 كتساوي ار 2 موان دي 1 ار 2 فوا 10 نفس القضيه بالنسبه لدي 1 في 1 اي بالنسبه لفيغ في لافوا نيميرو 1 وبالنسبه لفيغ في لافوا نيميرو 2 من بعد ما شفنا لي 3 ماكرو كونتور وكونتور فو ودي كونتور غادي نشوفوا الان لا ماكرو ديال لافيشاج اللي خاصه بلافيشاج اولا الملتيبليكساج اللي كيعطينا هاد لافيشاج اللي كتشوفوا في هاد لي ديجيت هادو كيفاش قمنا بهاد العمليه هادي غراس ا لي فونكسيون سي ليكسبليكاسيون ديال هاد الملتيبليكساج نقدر نبسطها في هاد لا فوطو هادي باش نوضحوها اكثر مثلا الا بغينا نافيشيو مثلا لي دو ديجيت اللي شفنا قبل اللي هما 14 واحد هنا و4 هنا غادي نديزاكتيفيو البيت اللي كان قبل مثلا عندنا هاد لافيشور ديال سي ديجيت الديجيت هذا كان اكتيف غادي نديرو ليه لا ديزاكتيفاسيون غادي نبدلو لا فالور ونديرو لا فالور اللي بغينا اللي هي دي 1 ار 1 وغادي ناكتيفيو البيت اللي بغينا تافيشا فيه هاد لا فالور اللي هو هاد البيت نيميرو 0 اولا هاد ديجيت نيميرو 1 ونبقاو غادي بنفس العمليه وما بين ديجيت وديجيت غادي نديرو واحد ديلي بالميلي سكوند باش يكون عندنا واحد لافيشاج اللي هو هوموجين بغينا ديجيت نيميرو 2 غادي نديزاكتيفيو هاد البيت هذا نديرو لا فالور نبدلوها نديرو دي 1 دي 2 ار 1 وناكتيفيو هاد البيت هذا ونبقاو غاديين بالعمليه على كاع لي فو كما كتشوفوا معنا لافيشاج هو ملتيبليكسي ولكن كما كتشوفوا هنا ماشي كاع لي زافيشور وماشي كاع لي ديجيت اكتيف يعني لي كونط ا روبور خدامين فقط في لي فو لي اكتيف هاد القضيه درنا غراس لا فونكسيون سي كما شفنا هنا يعني الا كان لو روج 1 اكتيف هاد لا فاريابل هادي اللي قلنا بوليان فيه دو زيتا اما 0 اما 1 يعني الا كانت اكتيف غادي تافيش لنا غادي نشوفوا هاد العمليه اللي شرحنا هنا في لي فوطو الا كان لو روج 1 اكتيف او لا لو بيت ديال لو روج 1 اكتيف غادي ديزاكتيفا البيت اللي كان قبل تبدل لنا لا فالور تولي لا فالور دي 1 ار 1 غتافيش لنا في هاد لي 4 ليت اون بينير هاد لي 4 ليت درناهم اترافير هاد لو ماسك كومبلي لو ماسك في لو بور ا خدينا 4 بيت وافيشيناهم هاد لي فالور اون بينير باش ندخلوهم للديكودور 74 ال اس 47 ويعطينا لي فالور اون ديسيمال اللي تافيشاونا في لي زافيشور يعني كان ديزاكتيفيو كما قلنا البيت اللي قبل كنبدلو لا فالور وكنأكتيفيو البيت اللي من بعد سينو ضروري خصنا افيش نديزاكتيفيو البيت اللي كان قبل باش لافيشاج يبقى هوموجين وما يتخلطوش لنا لي فالور ديال لي ديجيت في لو باساج ما بين ديجيت و ديجيت كما قلنا كاين واحد ديلي بالميلي سكوند لا قبل باش لافيشاج يكون هوموجين
هذا الديجيت نيميرو 2 toujours en rapport avec le feu rouge في la voie numéro 1 si R1 تبدل لا فالور ديزاكتيفا البيت اللي كان قبل اللي هو دي زيرو وتبدل لا فالور في البور ا في لو ماسك وتاكتيفا البيت اللي من بعد سينو يديزاكتيفا فقط البيت ويدوز لافيشاج سويفون ميم شوز بور تو لي فو يعني لي دي فو درنا ليهم هاد القضيه هادي لافيشاج عنده علاقه بالاكتيفاسيون ديال ليد ديال الفو اللي عندنا به العلاقه هاد لي ماكرو هادو كنديروا ليهم لابيل اشاك فوا ملي كنحتاجوهم يعني هاد لابيل ديال لافيشاج درنا ليه لابيل غراس هاد لا ماكرو هادي كنكليكيو عليها وكنديروا لابيل ديالها هنا وكنكليكيو على اوكي لابيل ديال لا ماكرو كونتور فو ماكرو ديال الكونتور درنا ليها لابيل غراس هاد لانتيريبسيون كتاكتيفا في لو ديبي ديال البروغرام لي سورتي اللي عندهم علاقه بهذوك اللي دي فاريابل بوليان كونتور اللي فيه الكالكول ديال الكونطاج كونتور فو اللي فيه لي فاز مقسمين على حسب هذاك الكونتور اللي فيه 28 سكوند دي كونتور اللي عنده العلاقه بكل فو يعني كيبدا الكونطاج اولا الكونتاروبور اشاك اكتيفاسيون ديال شاك فو و لافيشاج اللي فيه الملتيبليكساج غراس هاد لي ماكرو هادو و لابيل ديال هاد لي ماكرو و لي فونكسيون سي و لو كالكول قدرنا نحصلوا على هاد لافيشاج هذا اللي كتشوفوه يعني اشاك فوا كان فو يتاكتيف الكونتاروبور ديالو كيتافيش هاد لو بروغرام اولا هاد لا سيميلاسيون في ايزيس الفيشي ديالها والفيشي ديال لو بروغرام في لو كود والفيشي اكزاديسيمال اللي غادي تحتاجو في لا سيميلاسيون في ايزيس غادي تلقاوه اللين ديالو سو لا فيديو يعني في لا ديسكريبسيون سو لا فيديو كنتمنى اني نكون استوفيت الشرح في هذا البروغرام هذا وما تنساوش ديروا لنا ابوني لاشين ديالنا وجيم لاباج في الفيسبوك شكرا على المتابعه والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.